بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تعالوا عندي اليوم وصفة الحمص أو الدنجو مع السبانخ بطريقة جدا جميلة، وأيضا طبق مميز، طبق غني وصحي. عندي هنا سبانخ غسلتهم زين وقطعتهم إلى قطع صغيرة. أولا أسلق السبانخ تقريبا 10 دقائق، ما أضفت أي شيء، لا ملح ولا زيت، ما أضفت شيء، فقط نسلق السبانخ. طبعا هاي طبق صحي ومغذي وجميل يعني. خلص بعد 10 دقائق كذا نطلع السبانخ من الماء، يعني أصفيهم ونتركهم على الجنب، ونجي للخطوة اللي بعدها. عندي هنا في القدر أنزل الزيت ويسخن الزيت. أضيف بهارات الصحيحة. عندي قرفة، عود صغير، وحبة واحدة من ورق الغار، وشوية حبتين هيل، حبتين قرنفل، تقريبا 5 حبات من فلفل أسود، وملعقة صغيرة من كمون. شوية بس نسمع الصوت وننزل البصل. عندي هنا بصل مفروم ناعم. أنزل البصل في الزيت وأنتظر حتى يتحمر شوية ويذبل البصل. نزلت ملعقة كبيرة من معجون الزنجبيل والثوم، نفس الشيء نحركهم مع بعض. وبعدين بنزل الطماطم. عندي هنا طماطم أيضا مفرومة ناعم، مع عودين من الفلفل، عودين أو قرنين من فلفل الأخضر. ممكن تقطعون الفلفل الأخضر إذا تحبون. أنا ما قطعتها لأن أنا ما بغيتها يعني الوصفة تكون حارة كثير. البهارات اللي استخدمتهم البزار: ملعقة صغيرة من كمون وكزبرة وفلفل أحمر، نص ملعقة صغيرة من فلفل أسود وكركم، والملح حسب الرغبة. نزلت البزار ونقلب في الزيت تقريبا 2-3 دقائق. وبعدين هنا عندي السبانخ أضربهم كذا بالملعقة عشان أحاول بس أهرسهم شوية، ونزلت السبانخ. أقلب السبانخ مع الطماطم والبصل بهذا الشكل تقريبا 2-3 دقائق على نار متوسطة. أقلبهم مع بعض. وبعدين نزلت شوية من الماء السلق، نفس الماء اللي سلقت فيه سبانخ، أنزل شوية، أغطي القدر وأطبخ تقريبا 3-4 دقائق. وبعد 3-4 دقائق نقلب شوية، وبعدين أنزل باقي المكونات. كيس واحد من معجون الطماطم، تقريبا ملعقة كبيرة أو ملعقة ونص كذا. ونستمر في التقليب. وننزل الحمص هذا مسلوق مش معلب. أنا ممكن تأخذون معلب، بس أنا ما خذيت معلب، أنا خذيت اليابس. نقعتهم ليلة كاملة، وبعدين سلقت الحمص أو الدنجو حتى الاستواء. نزلت الدنجو أو الحمص داخل سبانخ وباقي الأشياء وأقلب. وبعدين أنزل شوية من الماء. ممكن تستخدمون ماء من الحنفية، لكن أنا استخدمت ماء السلق. أغطي الصفرية مرة أخرى تقريبا 5-7 دقائق، وكذا صار عندي شكل الدنجو. طبعا بالنسبة للجريفي أو المرق، هذا الشيء راجع لكم. تريدونها ناشفة تطبخونها شوية زيادة، وإذا تريدون يعني الحمص يكون فيه شوية ماء، هاي المرق يعتمد عليكم. بعدين آخر شيء حطيت ملعقة صغيرة من جرم مسالة، وملعقة صغيرة من أوراق حلبة الناشفة طبعا. وغطيت القدر وطبخت تقريبا 2 دقيقة. والحين أحط قلقلان أو الكزبرة فريش.
جربوا الدنجو والسبانخ على طريقتي أو الحمص على طريقتي هذا، وجدا لذيذة مع خبز شباتي، نان، بتر نان، براتا، جدا لذيذ. أزيد شوية من القلقلان وكذا خلصنا. طبق دنجو أو الحمص جاهز. ونزلتهم أنا في صحن التقديم. وآخر شيء زينت بشوية من الكزبرة أو القلقلان. وأتمنى أنكم حبيتوا الوصفة، وبالعافية علينا وعليكم، والسلام عليكم ورحمة الله.